الراوتينج تيبل جايز فيها كتير تفاصيل وقصص حلوة. ما بدي اطول الانترو تبع هيدي البارت، خلونا نبلش. على راوتر ارقام استعملوا الكوماند شو اي بي راوت لتشوفوا الراوتينج تيبل تبع ارقام. الراوتينج تيبل هي الداتا فايل موجود بالرام، مستعملة ليتسيف بقلبها الراوت انفورميشن عن كل الدايركتلي كونكتد نتوركس وعن الريموت نتوركس كمان. الدايركتلي كونكتد نتوركس هن النتورك اللي literally دايركتلي اتاشت على انترفيس من انترفاسات الراوتر. once activated بينزاد النتورك على الراوتينج تيبل. الدايركتلي كونكتد هن الراوتس اللي بقلبهم بيكون مكتوب سي، بيكتب الراوتر سي ليقلنا كيف تعلم هالراوت. السي هون ليخبرنا الراوتر انه تعلمها لانها دايركتلي كونكتد عليه. هالراوت شكلها غريب بس هي منطقيه، عم بيقلنا انه هالادرس اي بي تبع النتورك هي موصوله على هالانترفيس. الانترفيس هون هي الاكزت انترفيس، يعني لنوصل على هالنتورك بده يمرق بهالانترفيس. بس هلا ارقام ما بيعرف وين موجود بي سي 2 او النتورك تبع بي سي 2. بي سي 2 يعتبر بريموت نتورك عن ارقام، يعني نتورك منه دايركتلي كونكتد على ارقام. هون هالريموت نتوركس بينزادوا على الراوتينج تيبل بطريقتين، يا من خلال استعمال دايناميك راوتينج بروتوكول، يعني هون ارقام بيتعلم هالراوت اوتوماتيكلي، او من خلال الستاتيك راوتس، يعني الراوت بدها تنكتب مانويالمون بالراوتينج تيبل. اثنيناتهم فيهم يكونوا موجودين سوا على الراوتر. اهم شغله لازم تنتبهوا عليها قبل ما تمشوا باي دايناميك راوتينج او حتى تعملوا كونفيجراسيون لستاتيك راوتس، واحد، ما تنسوا انه الراوتر ما بيعرف الا الدايركتلي كونكتد نتورك. اثنين، ستاتيك والدايناميك راوتس ما فيهم يكونوا موجودين بالراوتينج تيبل قبل ما تعملوا كونفيجراسيون للراوتر والنتوركس الكونكتد عليه. ثلاثة، الراوتر ما في يبعت اي باكيت من انترفيس طالما هالانترفيس ما عندها ادريس اي بي وسبنت ماسك ومنا اب، لوجيكمان وفيزيكمان اكيد. هلا شو الفرق بين ستاتيك راوتس ودايناميك راوتس؟ pour définir الستاتيك راوت بدنا النتورك ادرس والسبنت ماسك تبع الريموت نتورك، وبدنا كمان الادرس اي بي تبع النكست هوب راوتر، رح نحكي عنها بالتفاصيل بالابيزودز اللي جايه. الدايناميك راوت بيتعلمها الراوتر اوتوماتيكلي من خلال راوتينج بروتوكولز، رح نحكي ديتيلز بالحلقات اللي جايه، بس باختصار هالراوتس مثل ما قلنا اوتوماتيكلي ليرند، وكل راوتر بيكتشف مين هن جيرانه كمان اوتوماتيكلي، وبيتبادلوا سوا الراوتينج تيبل انفورميشن. طولت اول حلقه من البلاي ليست صح؟ مزبوط، بعد عنا شويه انفو ومنخلص. لاقونا بالبارت 9 لنحكي بشكل سريع عن الراوتينج تيبل.